ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم ميزة خيالية في شاومي، يمكن مازال ما جربتوهاش. ميزة كتخليك دير تليفون تاني داخل التليفون ديالك. شنو اسم هاد الميزة وكيفاش غادي نفعلها؟ اسم ديالها Second Space، وغادي تبهرك ان شاء الله وبالفائده ديالها. ولكن قبل ما نبداو تصلوا على الحبيب المصطفى. السلام عليكم ورحمة الله. قناة ندى سعد كترحب بكم، كتمنى تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم جيدة ان شاء الله. لاول مرة كيزور القناة مرحبا به، وما ينساش يدير لنا اشتراك في القناة، اعجبني الفيديو partager كي تعم الفائدة بحول الله. نصلوا على الحبيب المصطفى. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. نبداو على بركة الله. اول حاجة ندخلوا الاعدادات ديالنا، نمشيو لمكان البحث ونكتبوا المساحة الثانية. غتبان لينا المساحة الثانية، كليكيو عليها ونفعلوها، وفقط غادي نتبعوا الخطوات. انا غنوريكم كيفاش، ولكن الخطوات حتى الاخير نتوما اللي غادي تفعلوها، لان انا ما بغيتش ندير دابا هاد المساحة حاليا، لان عندي المساحة كبيرة. وكيف ما شفتوا بزاف ديال الناس ما كانوش عارفين هاد الميزة، ولكن الا جربتوها واستفدتوا منها فيدوا غيركم. دالوا على الخير كفاعله، دائما كونوا كالغيث اينما وقع نفع. وقولوا لي في التعليقات واش استعملتوها، وخبيو فيها الخصوصيات ديالكم. وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع احبابكم وصحابكم وكل شيء باش تكتشفوا هذا السر شاومي. تابعونا دائما لمزيد من المعلومات المفيدة على هواتف الشاومي ان شاء الله، ومعلومات قيمة اخرى في مجال المعلوميات. كانت معكم قناة ندى سعد، تبقاو على خير والسلام عليكم ورحمة الله.